حكم الصلاة وهو يحمل طفلا يحمل النجاسة في الحفاضات، أو الصلاة بعينة من البول أو الغائط. هذه المسألة يمثل بها أهل العلم على القاعدة التي شرحناها في دروسنا في شرح القواعد الفقهية التي تفرق بين المتصل والمنفصل. في فرق بين المتصل والمنفصل. مثلا درسنا هذا لو بقي ممتدا إلى صلاة الجمعة واتصل بأداء صلاة الجمعة لكان منهيا عنه بقول النبي صلى الله عليه وسلم بالنهي الثابت في سنن أبي داود ومسند أحمد. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الحلق قبل الجمعة. لو بقينا إلى صلاة الجمعة واتصل هذا الدرس بصلاة الجمعة لكان هذه الحلقة ممنوعة وداخلة تحت عموم نهى النبي عن التحلق يوم الجمعة. لكن لما كان الدرس منفصلا ولا يستمر لصلاة الجمعة فأخذ حكما آخر. ومثاله الشهير عند الفقهاء مسائل الطلاق. فلو أن رجلا طلق امرأته بشيء منفصل عنها فإن الطلاق لا يقع، وإن طلقها بشيء متصل غير منفصل عنها فإن الطلاق يقع. فالفقهاء يفرقون بين قول الرجل قول الزوج لزوجه ثوبك طالق وهو منفصل عنها، وبين قوله رأسك طالق أو يدك طالق. فالرأس واليد لا تنفكان فيقع الطلاق، والثوب ينفك فيقع الطلاق. الإنسان يحمل العذرة في بطنه، لذا قال من قال من الصالحين قال كيف تتكبر أيها الإنسان وأصلك يعني نطفة قذرة ونهايتك جيفة نتنة وتحمل في بطنك العذرة. فالشيء المنفصل غير المتصل، الشيء في الداخل فيجوز الصلاة فيه، مش ممكن تجوز الصلاة فيه. يعني الإنسان وهو يحمل في مثانته البول ويصلي صلاته صحيحة، أما متى انفصلت عنه فصلاته تصبح باطلة. ولذا لما يأخذ عينة بول يروحها في الجيب يجي يصلي ثم يتذكر وهو يصلي إنه عنده عينة بول، الواجب عليه يخلص من الجاكيت، يطلع الجاكيت أو يخلص من العين، كما حصل مع النبي صلى الله عليه وسلم لما كان يصلي وكان في حذائه قدرا فجاءه جبريل فأخبره فخلع حذاءه. وبالتالي الإنسان متى تذكر أنه يحمل نجاسة والنجاسة منفصلة فالواجب عليه أن يخلص منها. وكذلك إذا حمل صبيا وكان يعلم أن هذا البول أو هذا الغائط فك عن الولد وأصبح في الحفاضة فحينئذ الواجب أن لا يبقى أن يضعه جانبا أو أن يخرج من الصلاة فيغير له، إلا في صورة أن يعلم هذا بعد فراغ الصلاة ويكون ناسيا. فإذا كان ناسيا أو جاهلا بحال الولد فهذا يسمى عند علماءنا عموم المقتضى. عموم المقتضى رفع القلم، قلنا رفع الإثم باتفاق ورفعت المؤاخذة على الراجح وهو قول الفقهاء. بمعنى أن الإنسان إذا فعل شيئا يعني عنده عيلة بول وهو ناسي ما عليه شيء. إذا لما أخبر جبريل النبي صلى الله عليه وسلم أن قدرا في حذائه خلعه وما أعاد الصلاة من جديد وهكذا. بعض الإخوة يشيرون على الدخان، هل بكيت الدخان في الجيب هل الدخان نجس؟ لا ليس بنجس. الدخان نجس، الحشيشة نجسة ليست بنجسة، لكن قبيح بالعبد أن يكون بين يدي الله وهو يحمل شيئا يغضب الله، قبيح بالعبد. والأقبح من هذا أن تطفأ السيارة أمام المسجد لبعض الناس، والأقبح والأشد أن يتجرأ العبد يدخل المسجد ويدخن في المسجد، وهذا لله الحمد والمنة غير حاصل. دائما أنا بقول لإخواني من الأدلة على أن الدخان نجس
على أن الدخان خبيث وليس بطيب. فرق بين خبيث وبين نجس. الدخان خبيث والخبيث حرام، لكن النجاسة لا يجوز أن تكون مع العبد. دائما بقول لإخواني في المسجد ما بندخن، في المرحاض بندخن، فطرة نعلم أن الدخان ليس كالماء وليس كالتمر. في المسجد نشرب الماء ونأكل التمر، وفي الحمام أجلكم الله لا نشرب ماء ولا نأكل تمر. لو كان التمر في جيبك وأذن وأنت صائم وأنت في الحمام ما بتتناول التمر والماء وتشرب أو تأكل. فالمساوي بين الدخان وبين التمر والماء هذه يعني ليست مساواة صحيحة.